السلامة، أني بشرى واليوم باش نعطيكم دي كونساي باش يعاونوكم بور بيان ميموريزي فو كور. كل واحد فينا عنده اون ميموار مختلفة على الاخر، فما شكون يحفظ الحاجة دوبلا يشوفها، فما شكون لازم يسمعها برشا مرات، فما شكون لازم ديما قدامه ان شيما ولا ان فيزوال. دونك il faut bien connaître شنو هو الميموار نتاعكم، معناها تدبتي اسرع تحفظوا وتقراو على الاساس هذاك. لي كونساي نعطيهم لكم باش نحاول انهم يكونوا للعباد الكل. ليتس جو. اولا امشيو للكور، سورتو اذا كانكم عباد تحفظوا الحاجه تسمعوها برشا مرات، امشيو للكور ما تخيبوش، حاولوا تكونوا لو بلو كونسونطري بوسيبل وهكاك ديجا وانتم قاعدين تقراو وانتم في لونفي تبداو تحفظوا في الكور نتاعكم. اللي كان خارجه من الكور نقول بشرى سمي لي توا 3 ديتاي من الكور نتاع اليوم، اذا كان جاريف سيتي مع 3 حاجات قريناهم سافا سي بون مديكل. دو سجل البروف، اما il faut bien choisir le prof. ما تسجلش بروف اللي يحكي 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 pour ne rien dire، اللي يبدا يمشي هكا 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 وما يفسر لك حتى شيء. سجل البروف qui s'exprime bien, qui donne des phrases courtes claires، يمشي straight to the point، وكي يبدا عندكم ان لون تراجي في تران ولا قاعدين في سال داتونت ولا تعملوا في الميناج ولا اي حكايه، حطوا اسمعوه، وحتى كان ماكمش 100% كونسونطري معاه ميسالش لا ريبيتيسيون سا كول سيغتان ديتاي. وبالنسبه ليا عاونتني على الاخر الفازه. 3 اعملوا تابلو فيليدا ولا لوحه صغيره ولا اي حكايه، على خاطر نتصور ديجا تعرفوا اللي teaching is a way of learning، وكي تبدا تعمل روحك تقري في الحاجه اللي مازلت كي قريتها سا بو بيان تيدي. دونك خلي بحذاك كي تبدا تريفز في كور ولا حاجه، صور الحكايه مستك حفظتها، اكتب قاعده ولا اي حاجه، و tu peux toujours بطبيعه ريسيتي او تو فوا كان ماكوش تقرا في المكتبه تيكسبليكي بالتابلو فيليدا نتاعكم ولا باللوحه. سي hyper efficace. 4 les fiches. بالنسبه لي les fiches c'est primordial، je peux pas m'en passer. خاطر ساعات بروف يعطينا كور فيه دي بلوك دي بلوك دي بلوك دي بلوك دو مو، هو يوسف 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 يحكي كل شيء، ديفيسيل بالطريقه هذه à visualiser les choses. par contre كي نعملوا فيش avec beaucoup de couleurs des flèches معناها كي كومونيك الحاجات بين بعضهم، مخك ديجا الفوا لا ريلاسيون elle s'établit في مخك وما عادش تنساها بالكل. هذا شنو لوتيليتي نتاع لي فيش. لي فيش لازم يكونوا انا عملت عليهم يعني جو بونس انستغرام ستوري مره، لازم يكونوا ils sont précis concis، ما فيهمش برشا كلام، ما فيهمش برشا تخلويض، جوست فيهم بوكو دو كولور كلير مكتوبين بالكبير، و il faut les revoir قد مرات ما تنجموا. il faut toujours pour bien visualiser la chose. هذه لافونتاج نتاع الفيش. 5 space learning مش باش ندخل في لي ديتاي، فما تقدروا تلقاو بليزيور فيديو بليزيور ارتيكل على space learning ولا ميثود دي جي ولا تحبوا نتوما. en fait space learning معناها في عوض ما نشد كور نحفظه مره برك كهو نسكر عليه باش نعمل بالريبيتيسيون. دوكو باغ اكزومبل الصباح قريت ان كور دو بيولوجي في الفاك، نروح للدار نريفز الكور هذا اللي قريته اليوم اجور، بعد 3 ايام جو لو ريفيز encore une fois، بعد بجمعه جو لو ريفيز encore une fois، بعد 30 jours جو لو ريفيز encore une fois. وانتي هكاك ماشي قد ما تحتاج من 2 فوا باش تحفظوا مليح افيك تو سي ديتاي. بطبيعه اشاك فوا باش ينقص الوقت اللي عديتو على الكور هذا. سي اون ميثود تنجح على الاخر جماعه الباسيس برومييرمون الناس الكل تعملها، نتصور تنجح واحد يقرا باك خاطر في الباك في اخر العام باش تسحق لي كونيسونس نتاعك الكل. دونك ما تنجمش تحفظ كور وتطيش على جنب. انا ابليكي سيت ميثود اول مره كي تقرا الكور في لو جور جي كان تنجم ولا لو لوندومان يلزمك تاخذ فيه وقتك الكل، حتى كان هو حفيظه افهموا، كان يستحق دي فيش اون لوي في دي فيش اكسيتيرا. المره الثانيه اون اجوت دي ديتاي، وهكاك او فور يا ميجور وانت قاعد تواصل في السبيس ليرن نتاعك باش تنقص الوقت اللي تعدي على الكور، ومن بعد في اخر العام نصيف ساعه تزوج الكوليكي امريكي. هذا ايش معناه سبيس ليرن. 6 التجمير. à partir d'une certaine quantité يظهر لي ça devient presque impossible باش نحفظوا كل شيء اذا كان معناش قمرات سواء دي اسيد اميني دي فيتامين ما نعرفش معناها. فما حاجات فو ميو ندوم قمرينهم بالطبيعه. فما القمرات اللي باش نلقاوهم سو انترنت الموجودين للعباد الكل، وفما قمرات نتاعك انت وحدك تبتكرهم بالخيال الواسع نتاعك. و à ce niveau là on s'en fout معناها s'ils sont goofy sexuels اللي هو whatever helps you remember. اعملوا قمرات كي vous sont personnels. تو اللي كان نعطيك القمره نتاعي تقول تزيد دخلك بعضك معناها. باغ كونطخ اني بالنسبه لي تذكرني في صاحبي. دونك بيرسوناليزي القمرات نتاعكم سورتو بالحاجات الكومبليكي، حتى كان انت حافظها الحكايه ميسالش ابتكر قمره هكا tu es sûr ما تنساهاش. اكسرسايز بالطبيعه احسن طريقه باش ما ننساوش حكايه انه نغلطوا فيها. كي تغلط فيها حكايه صعيب ياسر باش تغلط مره اخرى، تقعد تذكر الغلطه نتاعك مليح مليح مليح.
دونك ترينيو، عملوا لي زيكزارسيس، عملوا دي كيسيام، عملوا لي زانال اللي موجود عندكم الكل اخدموه هكاكا. يعني ديجا انت قاعد جاب قاعد تتذكر، معناتها اوبليجي باش تتذكر الكور نتاعك. وديجا زاد لونطرينمون ما تخليوهاش كوم اون ايتاب فينال دو فوتر ريفيزيون، مش اللي تصير لا تقوم تمد تخدم زيكزامان الكل. بالعكس il faut les commencer très tôt dans l'année. هكاكا اول حاجه ساعه تشوف شنو هو الجونغ نتاع لي زيكزامان اللي يجي، جونغ دو كيسيون كي سي ريبيت، وزاده تشوف روحك اسكو حفظت والا لا. 8 فلاش كاردز كيما هكا. هذه ميثود هي بروفي بالحق الي تري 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 افيكاس، يستعملوها برشا عباد. ان فيت باغ اكزومبل اني لازمني نحفظ باغ اكزومبل الاسم نتاع لو ساكاروز، باش نكتب هنا لو ساكاروز ومن هنا شنو شكون لو ساكاروز، فوالا لو لاكتوز اكسيتيرا، ونبدا نشوف روحي نسميها الحكايه ونشوفها صحيحه ولا لا. هذاك معناه هو فلاش كاردز. تنجموا بالطبيعه تعملوا فلاش كاردز هكا ريال لايف فلاش كاردز، والا فما دي ابليكاسيون تحفوني على الاخر. اني نستعمل انكي، فما واحده اخرى نسيت شنو اسمها، كان ذكرتها تنحطها لكم في الديسكريبسيون. اما يظهرلي انكي اكثر وحده يستعملوها العباد. بالحق جو كونساي انورميمون الفلاش كاردز هذوما. تو سكي من اول عام وهو ما حبش تحفظ، حفظ له كان بالفلاش كاردز. ولا فلاش كاردز 9 لو كود كولور. هذا العباد اللي فلوروا برشا، هاي هلو، ما تفلوروش كوم يلفو كوم ما تفلوروش كيما جات. اعملوا كود كولور. اني عندي كولور لي مو نوفو، كولور لي شيفر، كولور لي فونكسيون، كولور في شوز امبورطون، حسب كيما هكا. اعملوا كود كولور باش كي تبدا تغزل تشوف الحاجه اللي حاجتك بها، بداش تمشي شكل اصفر تبدا تاك تاك تاك. وفلوروا كاين اللي بيه الفايده بالطبيعه، خاطر لي كولور بالحق سا ايد انورميمون فيزواليزي وباش تحفظ بالكولور. دونك كود كولور يسهل عليك المهمه. فوالا سي تو بور اجوردي. كان ذكرت حاجه اخرى نزيدها، سينون احفظوا على رواحكم وربي معاكم، وبيجو كبير.